مشروع ال LRT بيتكون من 4 مراحل. احنا شغالين في المرحلة الأولى والثانية دلوقتي. إجمالي أطوال ال4 مراحل الأولى والثانية والثالثة والرابعة 103 كيلو. الأولى والثانية 70 كيلو. نسبة الإنجاز 98%. بيتكون المشروع من عدد 12 محطة المرحلة الأولى والثانية. إجمالي أطوال السكة 70 كيلو في كل اتجاه 140 كيلو. أسوار 140. معانا ورشة العمرة الجسيمة بالنسبة للمشروع بالكامل، ودي تعتبر من أكبر المحطات اللي موجودة في الشرق الأوسط على مسطح 80 فدان. 26 مبنى. جاري أعمال التشغيل التجريبي بالمرحلتين، يعني احنا عندنا نوعين من التشغيل. النوع الأولاني جاري التشغيل التجريبي بكامل الخط من عدلي منصور لغاية محطة الفنون، والتشغيل الكهربائي جاري من محطة المستقبل حتى محطة بدر. محطة بدر تعتبر محطة تبادلية للاتجاهين، إذا كان عاوز يروح اتجاه العاصمة أو إذا كان عاوز يروح العاشر من رمضان. بالنسبة لمحطة عدلي منصور، دي محطة تبادلية لعدد 5 وسائل نقل جماعي: مترو، LRT، أتوبيس ترددي، محطة ENR اللي هي خط سكة السويس، وسوبر جيت. يعني محطة عدلي منصور LRT بتتقاطع مع 4 وسائل نقل جماعي تانيين. محطة بدر دي تبادلية لل LRT بس. محطة الفنون بتتقاطع مع المونوريل. محطة السخنة اللي هي على تقاطع السخنة بتتقاطع مع القطار السريع. كل المحطات اللي موجودة سطحية بتختلف إذا كان في المساحة أو في عدد وسائل النقل اللي هي بتجمعهم في بعض. ومحطة الفنون دي محطة علوية، دي المحطة الوحيدة اللي علوية بالنسبة للمرحلة الأولى والثانية، لكن في المرحلة الثالثة في محطات علوية تانية. المحطة بتتكون من رصيفين زي ما احنا واقفين دلوقتي، وعدد 2 مبنى، مبنى شمالي ومبنى جنوبي. المبنى الشمالي ليه 2 مدخل والمبنى الجنوبي ليه 2 مدخل. خارج المحطة في عدد مواقف سيارات بتتراوح حسب المحطة وأهميتها. عدد مواقف السيارات بيبقى فيه مش أقل من موقف جنوبي وموقف شمالي، يعني 2 موقف سيارات. وفي بعض المحطات بيبقى فيها عدد 3 مواقف. المفروض ان احنا معانا 22 متعاقدين على 22 قطار، وصول 9 قطارات موجودين في الورش دلوقتي، في 4 موجودين الخروج من الميناء. بالنسبة للمشروع جميع الشركات شركات وطنية، تنفيذ مصري 100%. جميع العمالة اللي منفذة المشروع مصريين بنسبة 100%. واسمح لي أوجه الشكر لكل اللي اشتغلوا واللي تعبوا في المشروع من بدايته لغاية لما أنا بتكلم مع سيادتك دلوقتي، لأن هم تعبوا جدا جدا جدا. وفي ظروف الكورونا احنا ما خدناش أجازات، وربنا حافظ الناس اللي موجودة. بوجه لهم الشكر من خلال البرنامج بتاع سيادتك أو باللقاء بتاع حضرتك ده، لأن هم فعلا تعبوا. الشغل كله كان بيتم على مدار الساعة بدون أجازات. احنا ماشيين طبقا للبرامج الزمنيه اللي احنا شغالين عليها، والحمد لله ربنا موفقنا.